العودة إلى الدورات التطبيقية والدورات أونلاين دائما مفتوحة. أكيد الأيام راهي محدودة، وأكيد زدت وفرت لكم سنيوات مقزدرين ونحاس صافي، يعني كي تديها تخدمي عليها direct ما راح تعييك، ما حتلصق لك، ما حيجوك الورق يابسين. السنيوه اللي حتبقى لك عمر، ما تفسد لك، ما تخسر لك لا والو، الحمد لله بالصدق والمصداقيه. وشوفوا les retours في الفيسبوك والانستغرام، وهذا شرف ليا الناس اللي راهي تبعت لي les retours ديالها. اكيد البنات الدفع عند الاستلام، يعني كي تلحق السنيوه تشوفيها تما تخلصي. راني شاركت معكم هنا لقطات من اخر دوره كنت درتها يامات décembre. Donc راني حاولت نشارك معكم هكذا لقطات السنيوات، وريت لكم يعني السنيوات تاع نحاس كيفاش راهم، وخدمنا تاني على سنيوه كبيرة اللي كانت جابتها هي بسم الله ما شاء الله. تمتم يعني بدات تخدم في الورق تاع ديول دياولها، والحاجة اللي عجبتني الوقت جاز تمتم، خاطر علاه شوفوا باش تربحوا الوقت la pâte وحده خدمت بها زوج ورقات ثلاثة. Donc شوفوا الكمية بسم الله ما شاء الله اللي كنا خدمناها. خدمنا على سنيوه تاع 32 وخدمنا على سنيوه تاع 28 سنتي. بهاد اللقطات من الدورة نذكركم ما تراطيوش البنات، رمضان ما بقالوش، اللي حبت تخدم تبدا تتعلم من دوكا، راهو اقوى مشروع رمضاني. انت اللي حبيتي ديري مشروع رمضاني وغير في الدار، جيت اقوى دوره تاع ديول بالطريقة التقليدية الاصلية bien sûr. الدورة حتكون تطبيقية عندي، وكاينه دوره اونلاين اللي حبت عن بعد، و bien sûr ما كاش كيفاش نخدموا ديول بلا سنيوه تاع النحاس اللي راح نوفرها 28 سنتيم هي القياس للمشاريع، وتكون فيها الميزان 849 غرام، وراح تكون مقزدره، وراح نزيد لكم التوصيل حتى لباب الدار. و bien sûr كيما راكم تشوفوا مخليت لكم الصور، واكيد الديول كي نقولوا ديول نقولوا السامسه، نقولوا les cigares، نقولوا المحنشه، نقولوا البوراك، الله الله، سوا في رمضان سوا في افراحنا واعراسنا. Donc غير ما تراطيوش هاد الفرصة، راهو رمضان ما بقالوش، donc هذا هو وقته اللي تبداو تتعلموا فيه. وكي نقولوا الديول مع مريم العاصميه يعني باحتراف، راح تخدميهم وديريهم على اصولهم بجميع اسرارهم، وراح تكون متابعه شخصية مع السنيوه مع الديول في كل حاجة. Donc اللي حبت تكوموندي ولا اللي حبت تسجل في الدورة راني خليت لكم الرقم في الاعلى، تواصلوا معايا على الواتساب. فترة الدورة راهي محدودة، الفرصة جات حتى لعندنا، donc غير ما تراطيش يا مدام. ونولوا la vidéo ديالي اللي راح نشارك معكم اللقطات. اكيد بما انه درت لكم فيديو تاع ال fiançailles ولقيت بزاف les commentaires، les messages ديالكم، les appels ديالكم، ان شاء الله ربي يفرحكم كيما فرحتوني وربي يرزق كل وحده ان شاء الله. قلت علاش لا نزيد نشارك معكم يامات الجهاز. Donc كيما راكم تشوفوا الغاليات، كنت خرجت، كنت بديت نوجد للتصديره، كنت نروح نشوف les modèles نخير عند من ندير، بعتوني عند modéliste، يعني الحمد لله هكذا حاولت نصور لكم لقطات. Bien sûr ما نقدرش نصور لكم كلش خاطر شوية la charge، la pression، نحوس على هادي. المهم تجرجر بحد ذاته كيما يقولوا ربي يفرح لكل وحده ان شاء الله. حاولت هكذا نصور لكم لقطات تشوفوا les caftans، الكراكو، كنت رحت عندهم واحد ال modéliste ثاني، صورت لكم هكذا لقطات، malgré داين ممنوع التصوير mais صورت لكم هكذا شوية. و les caftans هنا كنت في سحتو هادو les caftans صورتهم. كنت مرات نخرج نشوف ومرات كل مرة كيفاش نهار اللي سهل فيه ربي ونشري الحمد لله، وساعات نخرج la journée complète وحاجه ما تعجبني. Donc كيما راكم تشوفوا يا الغاليات راني شاركت معكم هكذا لقطات. من بعد دخلنا يعني فطرنا حاجة خفيفة كيما تعرفوا مع هذوك الجريات وروحي منا واللي منا، يا ربي دا نقعدو ناكلو هذيك اللقمة ونوضو. Donc كيما راكم تشوفوا بعد ما فطرنا تاني كنت جلست لهاد الحانوت، راح تشوفوا كلش يعني في les vidéos الجايين. هنايا صورت لكم يعني تمرميده تاع الصح. Heureusement كاين المترو قدامي، يعني كي نجي يعني رافده ونعيا وكلش كل حاجة قدامي. هنايا كنت لحقت دوزان وعاود خرجت parce que رحت نشوف واحد الماشطه كانوا بعثوا لي la page ديالها، رحت شقيت لعندها، رحت شفت les modèles اللي عندها، الاكسسوارات وكل حاجة، يعني على les prix كل حاجة. وعلى بالكم الماشطات يعني كل وحده وال prix ديالها، كاين تلقايها les prix طالعين، وكاين اللي تلقيها يعني تخدم مع الزوالي. mais الحاجة اللي remarquيتها كي تقولي لهم عروسه، لو كان يلقاو شتو خلاص ما يخلي لكم دور، ما يخليه هذيك العقلية شتو. حتى نشوف ي insister معايا لتمات اللي ما نديرش عنده وما ندير حتى commande ولا ما نشيش اصلا عنده. donc البنات لازم تكونوا شوية قافزين، parce que على بالكم تتفاهموا معاهم على سومه، تروحي وتجي تقول لك لا لا، هذيك العفسة ماشي هكذا، ي profitيو ال maximum. donc في الفيديو الجايين حنوري لكم عفايس بزاف، les bons plans اللي لازم ما تراطيوهمش. donc شوفوا، صورت لكم هكذا لقطات وش عندهم، يعني كل حاجة يعني ما شاء الله. عندك اللبسه شوية شويه. من بعد في طريقي bien sûr juste directement كنت رايحة ن commander الشورى ديالي. شوفوا بزاف les modèles، بزاف قماشات، بزاف حاجات، وكنت تالفت لي. mais الشورى كنت رحت نشوف، هذا ما كان، ما décidيت حتى حاجه، ما versيت ما والو، حتى خممت وطلعت وهبطت باش نولي ليه. donc كيما راكم تشوفوا، صورت لكم هكذا لقطات، تشوفوا même les cache-rideaux و les modèles، كل واحد ومقدورو، كل واحد وسمتو. هنايا وليت للدار، لقيت هنايا اختيتو، كنا كل ما نديرو حاجة جديده، سواء في الجهاز ولا نخرجوا نقضوا، دير لنا الفال. اليوم قالت لي ندير لك الفال الخفاف باش كل حاجة تولي خفيفة عليك، يعطيها الصحه. Donc لقيتها مع الخفاف هكذا، صورت لكم déjà الوصفه، حطيتها لكم déjà في القناة تاع الخفاف. كاين تاع الفارينه وكاين تاع السميد، كل واحد يعني كيفاش يحبوا. bien sûr دخلت بعد ما ريحت وكلش، درت قهوه، وهي كانت déjà بدات يعني توجد، بدات تقلت la quantité الاولانيه. درت هنا papier وحطيت عليه هكذا باش يروح كلش كامل الزيت هذيك. وش نقول لكم، مع هذا البرد وكلش وتلقاو هكذا خفاف، الله الله سخون، شهيتكم في الجنة يا الغاليات. donc كيما راكم تشوفوا، درنا قهيوه، قهوينا، وطليت عليكم بهاد la vidéo الخفيف ظريف، واللي حبيت نشكر كل وحده دعات لي، كل وحده خلات لي message يا كان commentaire، ان شاء الله ربي يفرحكم. لحقنا لنهاية la vidéo، نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.